بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون. هذه الآيات في سياق بيان الله تبارك وتعالى للحال الذي ستكون والمآل الذي سيكون عليه أهل الكفر بين يديه سبحانه وتعالى في يوم القيامة. فيبين سبحانه وتعالى قال: وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون، ما تخفيه في صدورهم وما يعلنونه، وبالتالي سيكون هذا تهديد لهم في حالهم، أن الله يعلم أحوالهم في هذه الدنيا، وهذا سيكون مكشوفين أمام الله تبارك وتعالى بغير ستر. وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة على كل أحكامه سبحانه وتعالى، فهو المحمود، له الذي له الحمد لأسمائه وصفاته، تحمده كل الخلائق، يحمده كل خلائقه سبحانه وتعالى، ولا تحصي خلائقه حمدا عليه كما حمد نفسه وكما أثنى على نفسه سبحانه، كما في الحديث: سبحانك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. فالله تبارك وتعالى هو الذي وسع كل شيء رحمة وعلما، هو خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل سبحانه وتعالى. هو الذي لا تسع كلماته كل كتب الأرض، ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده 7 أبحر ما نفدت كلمات الله. فالله تبارك وتعالى الذي له الملك كله وله الحكم كله والذي وسع كل شيء وعلما، هو المحمود سبحانه وتعالى، المحمود بكل لسان، المحمود من كل خلقه سبحانه وتعالى، المحمود سبحانه وتعالى الذي حمد نفسه وأثنى على نفسه بما لا يثني عليه أحد من خلقه سبحانه وتعالى. فله الحمد في الأولى، الحياة الأولى، وفي الآخرة هو المحمود كذلك، وهو محمود سبحانه وتعالى على أسمائه وصفاته وأفعاله. كل أفعال الله تبارك وتعالى خير وحق، وله الحكم، الحكم له كله. الحكم الكوني القدري ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، فحكمه نافذ في كل مخلوقاته سبحانه وتعالى. والحكم الشرعي الديني، الحكم الشرعي الديني فيشرع لعباده ما شاء، الحلال ما يحله والحرام ما يحرمه سبحانه وتعالى، الدين ما يشرعه، ولا يشرك الله تبارك وتعالى في حكمه أحدا، لا في حكمه الكون القدري ولا في حكمه الشرع الديني. فليس رسل الله تبارك وتعالى شركاء له في الحكم، لا يحلون ولا يأمرون ولا ينهون إلا بما يأمر به الرب تبارك وتعالى، وإلا ما ينهى الله تبارك وتعالى عنه. اتبعوا ما
أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء فاستقم كما أمرت. يقول الله تبارك وتعالى فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا، مثل ما أمرك الله تبارك وتعالى. فالرسول ومن دون الرسول ممن كل من يعني يأمر وينهى، إنما الحكم في كل هذا لله تبارك وتعالى. الرسول لا يأمر إلا بأمر الله، هو معصوم أن يتقول الله تبارك وتعالى وأن يأمر أو ينهى إلا بأمر الله ونهي. وكل من يعني غير معصوم من الذين لهم شيء جعل الله تبارك وتعالى لهم شيء من الأمر والنهي كالحكام والعلماء، فإن أمروا بطاعة الله تبارك وتعالى أطيعوا، وإن أمروا بمعصية الله يعني عصوا. فالحكم له سبحانه وتعالى، الحكم الشرع الديني إنما له جل وعلا، وله الحكم وإليه ترجعون. كل مصيركم أيها العباد إنما هو إلى خالقكم وبارئكم سبحانه وتعالى. ثم يعني هنا يطرح الله تبارك وتعالى لهم سؤال يبين لهم أن الرب هو الذي يملك لهم كل شيء، كل حياتهم ومآلهم إنما هو بيد الرب تبارك وتعالى. قل أرأيتم، يعني أخبروني، إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. خطاب إلهي موجه إلى هؤلاء الذين يشركون به، يناقشهم الله تبارك وتعالى الخطاب ويخاطبهم على هذا النحو. قل أرأيتم، أخبروني أيها الناس الذين تشركون بالله تبارك وتعالى غيره، إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة. والليل يلحق كل مخلوق، كل موجود على هذه الأرض يغطيه الليل، فهو يلحقه، ما أحد يقدر يفر منه، يجيه يغطيه أي واحد. الأمر الآخر، كل مخلوق موجود على هذه الأرض محتاج لليل، يحتاجه ليحيا. نحن البشر محتاجين إلى الليل، لأن فيه سكننا، فيه راحتنا، فيه هدوءنا. النبات محتاجه، الحيوان محتاجه، حاجة افتقار أصلي لا يمكن أن يستغني عنه، لا بقاء له بهذا، لا بقاء للحياة بدون ليل. وهذا الليل ليل الله هو الذي فعله. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة. لو جعل هذا الله تبارك وتعالى الليل سرمد، السرمد هو يعني المستمر، المسرود سردا لا ينقطع، مستمر لا ينقطع، ما ينقطع بنهار يأتيه. فجعل الله تبارك وتعالى الليل على هذا النحو عليكم، لا شك أنه تفنى الحياة وتهلك، لا تبقى حياة. مع معرفة الناس الآن أنه ليل، لو كان الأرض هذه عليها ليل دائم ولا يأتيها نهار بدفئه وحرارته تتجمد وتنتهي الحياة. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء. هل هناك إله حقيقي، إله يخلق له فعل، من إله غير الله يأتيكم بضياء حتى يزيل ظلمة هذا الليل، يصبح بعد ذلك لو كان الليل مستمر استمرارا لا انقطاع له يصبح مو كابوس يجب أن يزال، بل خلاص هلاك، بل هذا كوضع يعني ثقل ضاغط قاتل على هذه الأرض، تتجمد الأرض وتنتهي. من إله غير الله، إله له صفة الألوهية يستحق أن يسمى إله غير الله، يأتيكم بضياء ليكشف ظلمة هذا الليل وليكون بهذا الضياء نشاطكم وعملكم وكسبكم لمعايشكم. أفلا تسمعون؟ أفلا تسمعون؟ توجيه خطاب من الله تبارك وتعالى، سؤال يراد به يعني التنبيه وهز هذا الإنسان وبعثه إلى التذكر والتفكر
وأنه بقبضة الرب تبارك وتعالى وبيده وبسلطانه، وأنه في ملكه، وأنه في ملكه القهري الجبري الذي لا يمكن أن ينفك عنه، وأنه إذا أراد الله تبارك وتعالى ضر بأهل الأرض فإنه لا يمكن أن يزاح عنهم. فلو حكم الله تبارك وتعالى ببقاء الأرض في ظلمة وفي ليل لما استطاع أحد أن يغير شيئا من ذلك. من الذي يستطيع أن يدير الأرض مرة ثانية أمام الشمس لتدور على هذا النحو؟ من الذي يملك هذا؟ من الذي يملك أن يأتي بضوء الشمس مرة ثانية ليشرق به على هذه الأرض؟ من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون؟ والحال أنه لا يوجد إله، لا يوجد خالق مع الله تبارك وتعالى، لا يوجد ظهير، لا يوجد معين يعين الرب تبارك وتعالى، لا يوجد من له إرادة يعني يشارك بها إرادة الرب تبارك وتعالى في هذا الخلق. وقول الله تبارك وتعالى هنا أفلا تسمعون، لأن السمع يعني سلطان السمع يكون في الليل. أعظم شيء يستخدمه الإنسان في الليل بالنسبة للإنسان النهار آية البصر والليل آية السمع. فالسمع هو الذي يعني يعمل ويفيد في الليل، لأن في البصر خلاص البصر يكون معطل في الليل بالظلمة، ويكون السمع هو الذي يعني له سلطان وله عمل. أفلا تسمعون؟ قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة. العكس، أرأيتم أخبروني إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة. الجعل هنا خلق الله تبارك وتعالى هذا وجعل النهار سرمد دائم، يعني أنه مسرود سردا، النهار يسرد سرد لا ينقطع إلى يوم القيامة. نحترق. معرفة الناس الآن أنه لو مكثت هذه الأرض في مكانها والشمس يعني تشرق عليها دائمة فإنها تحترق. فإن أيام الصيف التي يطول فيها النهار وقتا ما تزداد حرارة يعني الأرض وتزداد الحرارة. فلو كان هذه الحرارة دائمة، يعني مو فقط 12 ساعة و 14 ساعة في النهار وإنما 24 ساعة، أو كان هذا مستمرا أبدا، لا أصبحت المعادن على طول التي على ظهر هذه الأرض جميع الحديد فتحترق. فلو أن الله تبارك وتعالى جعل هذا إذا لا حياة. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه. هل هناك إله خالق له القدرة مع الله سبحانه وتعالى غير الله عز وجل يأتيكم بليل تسكنون فيه، ليل تستريحون فيه من يعني هم النهار؟ فلو كان حتى هذا النهار نهار قابل للحياة اللي هو النهار المستمر هذا، فإن الناس تحتاج إلى ليل يعني تسكن فيه وترتاح فيه. من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه، السكون الراحة والطمأنينة بظلمة الليل وبرودته. أفلا تبصرون؟ السؤال يراد به كذلك حز هذا الإنسان تفكيره أن يفكر في هذا الأمر. أفلا تبصر، وهنا أفلا تبصرون بعد النهار، لأن البصر سلطان البصر وفعل البصر إنما يكون بالنهار. أفلا تبصرون. ثم قال جل وعلا ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. ومن رحمته أن هذا الفعل الذي من رحمة الله تبارك وتعالى بكم، جعل لكم الليل والنهار. جعل لكم الخلق هنا يعني أنه خلق الليل والنهار وصيرهما على هذا النحو متتابعان على سطح هذه الأرض. قال لتسكنوا فيه، هذا بالنسبة لليل، ولتبتغوا من فضله، هذا بالنسبة للنهار. فهذا الذي يسمونه اللف، يعني في البلاغة اللف ونشر. قال من رحمته جعل لكم الليل والنهار، فجمع بين الليل والنهار، ثم قال لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله، ولو بالتفصيل. ومن رحمته جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار لتبتغوا فيه من فضله، لكن بهذه الصيغة، صيغة البلاغ والإعجاز. ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار، اثنين، فجمع
بين الليل والنهار هذا المتقابلان، ثم قال لتسكنوا فيه، أي ليكون سكونكم في الليل، وهذا أمر لازم ومحتاج، يحتاج له الإنسان حاجة فطرية جبلية لابد له منها، ولتبتغوا من فضله أي بالتجارة وبالرزق وبالعمل، فالنهار مشرق وفيه حرارة ليناسب أن يسعى الإنسان في معايشه، ولعلكم تشكرون. يعني أن الله فعل هذا من رحمته بكم، وليكون هذا دافع وسبب لكم لتعرفوا نعمة الله تبارك وتعالى، وأن الذي يعني جعل لكم الليل والنهار على هذا النحو أنه هو الرب سبحانه وتعالى الرحيم بكم، فتشكروه سبحانه وتعالى على نعمته. والشكر لا يكون شكرا على الحقيقة إلا أولا باعتراف القلب، اعتراف القلب بالنعمة أنها نعمة الله تبارك وتعالى، ثم كذلك يعني أن يجري هذا على اللسان، ثم أن يفعل الإنسان يعني في أوامر رب تبارك وتعالى ما هو من حقه، سيقوم بحق الله تبارك وتعالى. ولعلكم تشكرون ربكم سبحانه وتعالى الذي خلق لكم الليل والنهار على هذا النحو. ثم قال جل وعلا ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون. هذه تكرر هنا الأمر نفس هذه الآية قبل ذلك، ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون، وهذا تذكير بهذا الأمر العظيم الفظيع، لأن هذا الذي يعني يظهر فيه خزي الكافر على يعني أتم صوره، عندما يناديهم الرب تبارك وتعالى هذا النداء ويقول لهم وين الشركاء الذين أشركتموهم بالله تبارك وتعالى، فيقول الله هذا بعد أن يبين هنا يعني أن هذه آياته سبحانه وتعالى، أنه لو شاء أن يبدل يعني هذا النظام ويجعل الليل مستمر لما استطاع أحد أن يغير هذا، ولو أراد الله أن يجعل النهار سرمدا إلى يوم القيامة لما استطاع أحد أن يغير من هذا الأمر، فهو الذي ينفذ حكمه سبحانه وتعالى، هو الذي يخلق ما يشاء والذي ينفذ حكمه في هذا الخلق. وبالتالي لا مقارنة بين الرب الإله الذي له تستحق العبادة سبحانه وتعالى وبين ما يعبد من دونه. فأعاد الله تبارك وتعالى تبكيتهم وبيان ما سيكون حالهم يوم القيامة. قال ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون. مرة ثانية يناديهم، ينادي هؤلاء الضلال من الأتباع والمتبوعين، أين شركائي الذين كنتم تزعمون. قال جل وعلا ونزعنا من كل أمة شهيدا. نزع الإخراج، يعني أخذ الله تبارك وتعالى واستخرج من كل أمة شهيدا، فقلنا هاتوا برهانكم. شهيد يشهد عليه، وهو الرسول الذي بلغهم دين الله تبارك وتعالى، فإن كل أمة من الأمم وإن من أمة إلا خلا فيها نذير، إلا أرسل الله تبارك وتعالى فيها نذير ينذرها ويحذرها. فكل رسول إنما هو شاهد وشهيد على أمته، كما قال جل وعلا فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. طبعا يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. فكل رسول إنما يؤتى به يوم القيامة شهيد على قومه، يشهد لمن أطاعه أو هذا بالإيمان وبالتالي يكون الجنة، ويشهد على من عصاه فيكون هذا مآله من النار. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض، يكونوا في داخل الأرض مش يكونوا فوقها، ولا يكتمون الله حديثا، ولا يستطيعوا أن يكتموا الله تبارك وتعالى حديثا. ونزعنا من كل أمة شهيدا ليشهد عليهم فقلنا هاتوا برهانكم على شرككم وعلى كفركم، على أن هذه الآلهة التي عبدتموها من دون الله سميتموها آلهة أنها آلهة حقيقية تملك شيء يعني من صفات الألوهية، تملك أن تكون آلهة بالفعل. فقلنا هاتوا برهانكم. قال جل وعلا فعلموا أن الحق لله، علموا الكل أن الحق لله في الدنيا والآخرة. فالحق له، هو الذي أرسل الرسل، هو الذي أنزل الكتب، هو الذي يعني وعظ عباده سبحانه وتعالى، هو الذي ذكرهم، هو الذي كانت أخباره كلها حق، أحكامه كلها عدل،
وكذلك الحق له في الآخرة سبحانه وتعالى، فهو الذي تحقق كلامه وهو الذي ظهرت آياته سبحانه وتعالى، وكل ما قيل خلاف هذه الآيات في الدنيا إنما كان كذب وتمويه. فالذين دعوا الناس إلى عبادة أنفسهم الآن هم يتهربون، هم خرجوا، هم يتبرؤون من أتباعهم، هم يقولون كما قالوا هنا قبل هذا: ربنا هؤلاء الذين أغويناهم كما غوينا. ثم يتبرؤوا من أتباعهم قالوا تبرأنا إليك ما كانوا إيانا يعبدون، فيكذبون ويجحدون. فيصبح الحق فقط هو لله تبارك وتعالى. الله الذي قال الحق قاله في الدنيا وفي الآخرة، وظهر في الآخرة لكل ذي عينين أن كل ما أخبر الله تبارك وتعالى به حق، فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون. ضل ذهب وأصبح ذاهب هالك ما كانوا يفترون، الذي كانوا يفترونه كل الذي أفكوه وكذبوه من ادعائهم آلهة غير الله تبارك وتعالى، من قولهم إن هذا طريقنا هو طريق الحق، طريق الرسل هو طريق الضلال، كل هذا الذي أفكوه وكذبوه ضل عنه. وظهرت حقائق يعني غير ما كانوا يدعونه من الحقائق. ظهر الحق الصراح اللي هو الذي قاله الله تبارك وتعالى، وبطل كل هذا الذي قيل يعني مما يضاد ذلك. فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون. ثم بعد ذلك شرع الله تبارك وتعالى يبين في آخر هذه السورة شأن قارون الذي كان مع موسى. القصة هذه سورة القصص يعني هي في البداية في يعني شأن موسى عليه السلام، وذكرنا أن الله تبارك وتعالى ذكر فيها يعني قص في هذا القصة هو المنحى الذي سيقة القصة هنا له هي بيان أن الله تبارك وتعالى إذا أراد شيئا أنفذه، وأن الواقع قد يكون بصورة معينة ويريد الله تبارك وتعالى أن يغيره فيغيره، وله الأمر سبحانه وتعالى. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. هذه الصورة القائمة، هذا الكفر القائم. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. هذه إرادة الله تبارك وتعالى، ثم تسير السورة لبيان هذه الإرادة وأن الله تبارك وتعالى سينفذها. ثم كان بعد هذا بين الله تبارك وتعالى هذا وبين العاقبة والمآل الذي آل إليه يعني قوم فرعون، والمآل الذي أكرم الله تبارك وتعالى به موسى ومن معه. ثم بعد ذلك خاطب الله تبارك وتعالى كفار مكة في أن هذا النبي الذي جاء بهذا الدين ستكون قصته قصة موسى، المآل والنتيجة ستكون له، والهلاك والدمار سيكون لكم كما كان يعني شأن فرعون. وخاطبهم الله تبارك وتعالى في البداية أن النبي، هذه آية النبي، ما كان عند النبي محمد صلوات الله وسلامه علم بهذا: وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر وما كنت ثاويا في أهل مدينة تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك. ثم ناقشهم الله تبارك وتعالى، ناقش الله الكفار ويعني ساق لهم الحجة تلو الحجة في هذا النقاش وبيان، ودحض الله تبارك وتعالى كل شبهاتهم. وكذلك يعني هذا الأمر الفظيع وهو اتخاذهم آلهة من دون الله تبارك وتعالى، وبين الله تبارك وتعالى لهم المآل والحال التي سيكون عليها يوم القيامة. قارون كان من قوم موسى، وهذا حجبه عن الإيمان غنى وما كان فيه. وانظر المآل الذي آل إليه كذلك، والمآل الذي آل إليه من آمنوا بموسى واتخذوه. قال جل وعلا: إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليه. ومعنى أنه من قوم موسى أنه من بني إسرائيل، فهو من القوم هم الجماعة الذين يعني يشتركون في نسب واحد. إن قارون كان من قوم موسى النبي فبغى عليهم ظلمهم وتعدى عليهم بما كان فيه، فقد كان موالي
لفرعون، فكان مع فرعون الكافر ضد قومه، وكذلك كان على الكفر فبغى على قومه. ربما أنه كذلك كان عميلا للفرعون وكان يدل عليهم، وكان يعني يعاند ويعارض ما عليه موسى وما جاء به من الدين. فهو وإن كان من بني إسرائيل إلا أنه يعني كان ملتحقا بفرعون وصاحب أموال ويسير في ركاب الفرعون. إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم. قال جل وعلا: وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة. وآتيناه أعطيناه من الكنوز ما يكتنز، والناس لا يكتنزوا إلا يعني الثمين، كنوز الذهب والفضة والتحف وغيرها مما يعني قد يخف وزنه ولكن يعظم ثمنه. من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة. يعني مفاتيح هذه الكنوز لو جمعت وجاء عصبة من الرجال 10 15، هذه عصبة جماعة من الرجال 40 رجل، هذا كلهم عصبة. والعصابة على هذا النحو، إذا قالت العرب هذه عصابة أو هذه عصبة فإنما يعني في بهذا المجموع. لو أنهم بهذا المجموع مجموعة كبيرة على هذا النحو، عدد هكذا من الرجال، وليحملوا هذه المفاتيح لم يستطيعوا حمل المفاتيح. وليس إذا ماذا في الكنوز بعد ذلك؟ فإذا الكنوز هذه لا تحملها يعني الإبل، إذا كانت المفاتيح لا تحملها العصبة من الرجال. فهذا مما يدل على مقدار ما اكتنزه من الأموال العظيمة. ما إن مفاتيحه، مفاتيح هذه الكنوز لتنوء بالعصبة أولي القوة. تنوء بهم يعني تثقلهم وتتعبهم أن يحملوها. أولي القوة أهل القوة، مش عصبة من الرجال الضعفاء، بل من الرجال الأقوياء لا يستطيعون حملها. إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. يعني اذكر إذ قال له قومه من بني إسرائيل لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. يعني تفرح بمالك وتفتخر به وترى أن هذا يعني أنت جدير به وهو حقك. لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين بهذا، لأن الدنيا عرض زائل، ولا ينبغي للإنسان أن تبطره وأن تجعله يتعالى عن الآخرين. لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. فربما كذلك هذا أمر ممكن أن يزال في أي وقت. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغي الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. نصح له قومه الناصحون بهذه الوصايا العظيمة. قالوا أولا ابتغي فيما آتاك الله الدار الآخرة. ابتغي، اطلب فيما آتاك الله من هذا المال الدار الآخرة. المال إذا استخدم للدار الآخرة كان أعظم حرث وأعظم سبب، فإنفاقه في سبيل الآخرة أعظم شيء. ففي الفقير والمسكين والضيف وفي سبيل الله يضاعف لك، فتدخره عند الله تبارك وتعالى يضاعف لك بأضعاف كثيرة. وابتغي في هذا المال فيما أعطاك الله تبارك وتعالى الدار الآخرة، هذا أعظم استثمار لك بهذا المال العظيم أن تستثمره في الدار الآخرة ليكون لك به الثواب العظيم عند الله تبارك وتعالى. ولا شك إن هذا كما قال النبي صلوات الله وسلامه عليه: لا حسد إلا في اثنتين، رجل آتاه الله مالا فسلطه على هلكته في الحق، ورجل آتاه الله الحكمة فهو يقضي بها ويعلمها. فأعظم استثمار المال في سبيل الله. سنعود إن شاء الله إلى هذه الآية في الحلقة الآتية. نقف عند هذا. أستغفر الله لي ولكم من كل ذنب. صلوا وسلموا على عبد الله ورسوله محمد، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب
أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.